السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو سنقوم بتصحيح تمرين الامتحان الوطني 2016 الدورة الاستدراكية، وهو جزء من دراسة الدالة، وهو الجزء الخاص بالكالكول انتجرال. على بركة. السؤال الأول مطلوب أن نبين أن سيت انتجرال سيت égal à 7 sur 4. Donc d'une façon directe. Donc أنا نقلب على une primitive ديال cette fonction. Primitive ديال 1 c'est x. Primitive de x sur 2 غادي نحتفظوا بواحد على جوج. Primitive de x c'est x carré sur 2. وهذه يمكن لنا نجمعوهم ونكتبو سي x carré sur 4. فوالا. ثم غادي نحسبو الصورة ديال جوج ناقص الصورة ديال واحد. الصورة ديال جوج غتعطينا 3، حيت عندنا جوج أس جوج 4 على 4 1 زائد جوج هي 3، والصورة ديال واحد غتعطينا 5 على 4. واحد على 4 هي 1 على 4 زائد واحد هي 5 على 4 مع ناقص هي ناقص 5 على 4. وإلا وحدنا المقام راه غادي نلقاو 7 على 4. هذا فيما يخص هذا السؤال. السؤال الثاني باستعمال l'intégration par partie بغينا نبينو أن سيت انتجرال سيت égal à 4 ln de 2 moins 7 sur 4. دونك بويسك عندنا une intégration par partie ضروري خاصنا هاد الكراكاس. ها هو. دونك on pose u' de x يساوي v de x يساوي u de x يساوي v' de x يساوي. دونك عندنا هنايا بولينوم مع ال ln. دونك شكون اللي غادي ناخدو u'، شكون اللي غادي ناخدو v، غادي نرجعو دائما لديك العبارة البيس. دونك عندنا ال ln اوتوماتيكمون هي اللي غادي تاخد v، وداكشي اللي بقى غادي يكون u'. دونك u' سي x بلس 1 et v de x سي ln de x. بالنسبة ل u' غادي نقلبو ليها على ان بريميتيف. x primitif ديالها سي x carré sur 2 et 1 سي x، donc غتعطينا x carré sur 2 plus x. و la dérivée ديال ln سي 1 sur x. donc notre intégrale c'est égal. donc بغينا u' fois v، donc غتكون كتساوي u fois v ها هي moins l'intégrale du u fois v'. ها هي. بالنسبة لهذه فقط حساب. الصورة ديال واحد راه غادي تعطينا ln ديال واحد هنا صفر، يعني راه مشى بحالته. غتبقى لنا غير الصورة ديال جوج. جوج أس جوج 4 على جوج هي جوج زائد جوج 4 ln دو جوج. وهنايا غادي نختزلو بإكس. إكس كاري سور 2 غتبقى لينا إكس سور 2، و إكس سور إكس غتبقى لينا واحد. وبالنسبة لهاد الانتيغرال راه هو اللي حسبنا في السؤال اللي قبل فاش لقينا 7 سور 4. دونك غتعطينا سي 4 ln دو 2 موان 7 سور 4. السؤال الثالث حساب المساحة. دونك غادي نسميو هاد المساحة هي أ. دونك شنو هي هاد أ؟ هي المساحة ديال لا زون limitée par la courbe de f, l'axe des abscisses, la droite des quotients est égale à x est égal à 1 et x est égal à 2. Donc c'est l'intégrale de 1 à 2 valeur absolue de f de x dx fois ua. هنايا valeur absolue غادي نحيدوها. علاش؟ حيت لا فونكسيون لي f كما تعطينا c'est une fonction positive sur l'intervalle 1 2. دونك غادي نحيدو valeur absolue بشكل مباشر، ونعوضو ناتي f de x بلا اكسبريسيون ديالها اللي هي 3 moins 3x plus 2 facteur de x plus 1 ln de x. وما نساوش ua l'unité d'air يساوي. دونك غادي نستعملو هنايا لا لينياريتي. دونك غنفرق هاد الانتيغرال غادي يولي هي الانتيغرال ديال 3 moins 3x plus 2 الانتيغرال دو x plus 1 ln de x. علاش درنا هاد الخطوة؟ باش كتلاحظوا راه غادي يبان لينا داك الانتيغرال اللي حسبناه في السؤال اللي قبل اللي هو x plus 1 ln de x فاش استعملنا لانتيغراسيون باغ بارتي. دونك بقى لنا دابا الحساب. بالنسبة لهادي غادي نقلبو ليها على بريميتيف. 3 غتولي 3x، 3x غتولي 3x كاري سور 2 plus 2، وهاد الانتيغرال راه لقينا فيه في لا كيسيون بريسيدونت 4 ln de 2 موان 7 سور 4 يساوي. بقى لينا نحسبو هنايا الصورة ديال جوج ناقص الصورة ديال واحد. الصورة ديال جوج غتعطينا 0. دونك كتلاحظوا 2 à la puissance de c4 sur 2 c2 fois 3 c6. 3 fois 2 6، 6 moins 6 c'est 0. تبقى لينا ليماج دو 1 مع لو سيني موان. دونك 1 في 3 3، 1 أسينا 1 في 3 3 على جوج هي 3 على جوج. 3 ناقص 3 على جوج هي ناقص 3 على هي 3 على جوج مع ناقص هي ناقص 3 على جوج. وهنا غادي نشرو بجوج غتعطينا 8 ln دو 2 موان 7 سور 2. دونك نختزل هنا بجوج غتبقى لينا 2 فوا 4 سنتيمتر كاري. منين جاتنا 4 سنتيمتر كاري هي يو ا اللي هي لا نورم دو اي فوا لا نورم دو جي. وهنا تعطينا لا نورم دو اي تيغال لا نورم دو جي تيغال 2 سنتيمتر. دونك يو ا غتكون هي 2 سنتيمتر فوا 2 سنتيمتر اللي هي 4 سنتيمتر كاري.
غادي نشرو دابا غتعطينا دونك moins 3 sur 2 fois 4 هي moins 6 8 إلى 2 غتولي 32 إلى 2 moins 7 sur 2 تولي moins 14 moins 6 moins 14 هي moins 20 دونك فينالمون تعطينا 32 إلى 2 moins 20 سنتيمتر كاب. دونك هذا فيما يخص هاد التمرين.